البنات، غادي نشارك معكم هاد خديتهم من magasin ديال ما سميتها مائده. خديت فيها البريردات والصينيه والكويسات. نتوما كتشوفوا، تابعوا معايا الفيديو الى الاخير وغادي تشوفوا من عند من خديت، وهانتوما غتشوفوا هذا خديتهم من قبل رمضان، باقي ما حطيتهم. قلت علاش ما نشاركش معكم، دابا الانسان يبغي ياخذ هذا الشيء من الانسان في رمضان، ولكن دائما. يلا تابعوا الفيديو الى الاخير. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير بخير، وعواشركم مبروكه بالصحة والعافية وطولة العمر يا ربي. وان شاء الله في هذا الشهر المبارك اللي كيصوم رمضان، الله يتقبل الجميع يا رب. نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير. غادي نشارك معكم كنت في المغرب قبل من رمضان ومشيت تقديت شوية ديال هكا، المهم داكشي ديال داخل رمضان، ولكن غادي نشارك معكم. هي شريت واحد البلاطوات وشريت كيسان وشريت البراد من مائده. هادو الكيسان وهذا البلاطو وهادو البرارد. المهم انا غادي نحلهم ونشارك معكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما معايا، هانتوما هادو ثلاثة ديال les paquets ديال الكيسان، خديت ثلاثة وجوج برارد، براد وهنا براد، وهذا البلاطو نوريه معكم. هذا البلاطو انا غنحلو وغادي تشوفوه ان شاء الله. وهادو الكيسان اللي داير، حيت جيت في الطيارة باش ما يتهرس، باش هذا خصيفتهم قلت نطلعوا معايا للطياره، ولكن دفعتهم من تحت في ال bagage كيفاش دايرة ليهم l'emballage باش ما يتهرسوش. بعد ما نقول لكم الاثمنه، الكيسان هما هادو. donc ال plateau هو هذا، هذا هو البلاطو كما كتشوفوا كي داير. البلاطو هو هذا، البلاطو اللي هو زويون، كتقدروا ديروا فيه البراد، كيسان والصينيه اتاي وداك الشيء، تقدروا ديروا فيه الحلويات، تقدروا ديروا فيه الشوا، تقدروا ديروا فيه les fruits، ماشي ضروري كيدير هي في هذا البراد اتاي. وهذا نتوما تشوفوا الخدمة ديالته كي دايرة. شي حاجة زوينة من مائده. هذا البلاطو كيدير خديتو ب 32000 ريال، بحال 160 اورو، 160 اورو باش خديتو. ما كنتش مازال ما حاطاهمش، انا قلت اجي نشارك عشان جالسة قلت اجي نشارك معكم، مازال حتى الساعة مازال ما حاطاهمش، مازال ما شافوش المدن قالوا خلاوها سميتو. وانا ملي غادي نوريكم الكيسان مع البراد كيفاش دايرين. وهذا هما البريدات اللي خديت، هانتوما هذا براد كبيبر، هانتوما الموديل ديالو. زعما الصراحة المائدة تدخلوا ليها تحيروا تشوفوا شي حاجة تبان لكم حاجة، تبان لكم شي حاجة. المهم كانت ما بانوش ليا هادو، كانت واحد السيدة في la caisse قلت لهم هذاك اللي بغيت و sur commande باش تلقاو الحاجة لا لقيتوها هي خذوها، لان تبارك الله هاد ديال هاد المائدة، هاد ال magasin مائدة زعما سبحان الله هي كاينه في المغرب كامل، وعلى ما اظن المعمل ديالها كاين في تطوان في الشمال، وعندها داكشي غزال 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 كيحمق. كتلفو ما تاخذو. donc انا خديت براد كبيبر هكا كبير شوية، هذا كيدير تقريبا 13000 ريال وشي حاجة، وخديت الصغير ديالو تقريبا جاي شي 12000 ريال، ما بيناتهمش، ولكن هكا خديت واحد كبير وواحد صغير. وهادشي اللي كاين. وهانتوما معايا ولا حيد الكيسان، هانتوما الكيسان خديت هاكا هانتوما كتشوفوا كاينين هاد الشكل ديال الكيسان. كاين خديت ال doré وخديت ال argenté، mélangé شوية argenté، هما هادو. من ناحية الكيسان يمكن ال doré دايرين 8000 ريال وشي حاجة، 6 وسميتو تقريبا حتى هما ما بيناتهمش. هما هادو. وانتم معايا حتى نكمل لكم حتى الاخر. هانتوما كيفاش حطيتهم في البلاطو، كيفاش جاو. هانتوما كنت باغية بلاطو داير ماشي ovale، هذا ovale ولكن مكتاب هذا. donc كيف ما قلت لكم البريردات، شوفوا المنظر ديالهم، واحد ياخذ حاجة زوينة وتبقى عنده دائما. هادو ماشي الفضة، هادو كيبغيو غسل المسح، مكيبغيوش قياس الماء، الانسان يقضي بهم ويخبعهم. c'est vrai غتقول لك شي وحده لا راه هذا اللي عنده اليدين مازال يدك بوحدك ماشي مشكل، كيكون عندك الولاد وكيبغيو حتى هما يقيسوا، donc من الاحسن مسح وخبع حتى يجي عندك شي حد. بصح كاين اللي غتقول لك غادي نعيشو دائما، ولكن ضروري ما كيجي عندك شي حد خصك تفرحي به بشي حاجة زويونه. وانتم هما هادي، المهم هادي هي هادو اللي خديت، الصينية والكيسان. donc خديت هادو خديت جوج ديال الكيسان doré، جوج paquets 6 وديال ال doré في 6، خديت 6 في 6 ديال ال doré هي 12، وخديت ديال ال doré وحده هي 18 الكاس باش يلاه يجيوني هما هادوك. المهم هاد كلشي هادشي تقام عليا ب 400 اورو، 80000 ريال، 80000 ريال مغربية، 4000 درهم، 4000 درهم اللي ما كيعرفش الدرهم بال 400 درهم وداك الشيء، 4000 درهم باش تقامت عليا هاد الصينية كاملة، البلاطو بالبرارد ديالو بالكيسان تقاموا عليا 400 اورو، 80000 ريال، وكاين اللي ما كيعرفش 4000 درهم باش تقاموا عليا هاد l'ensemble كاملة. المهم هادشي اللي كاين. المهم نتمنى يعجبكم، وزوينه هاد مائده. دابا نكتب لكم السمية ديالها ودخلوا لجوجل وبحثوا عليها، راه تبارك الله عندها داك الشيء زعما الحماق وصافي يحمقكم. يا نتمنى لكم نهار سعيد، ونتمنى يعجبكم هاد الشيء، وان شاء الله ندمت اللي ما صورتش المكازه كلها، ولكن ان شاء الله دابا نصورها لكم باذن الله. ومن هاد الجهة هادي شوفوا كيفاش كيجيو.